السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كما عودناكم ببرنامج دايحين بالعراق وبالشارع. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ تفتخر انه انت دايح؟ لا ليش؟ يعني انت هسه دايح بالشوارع وطربيج ومدقدق وسرسري. زين، شنو رايك بالمجتمع؟ فاشل. يعني انت تقدر تصلحه انه؟ انا خربته. مبين هو من وجهك هذا، يعني انت راح تخرب لنا، لكن شنو رايك بالساسه اللي هسه ياخذ منصبه بالمستر سلطان؟ اي يقدر ياخذ. فدوى لعمرك. انا استضيف دايح ثاني. السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبي شلونك؟ الحمد لله. هذا وجهك بقياسات لو؟ اي 43 44. حلو حلو، يعني موجود بالوان. جميع الالوان. زين، شنو افتخارك لما تمشي بالشارع وتديح؟ اي 43 44. حلو حلو، يعني موجود بالوان. جميع الالوان. زين، شنو افتخارك لما تمشي بالشارع وتديح؟